يلا ما يشوفني. السلام عليكم اخي. وعليكم السلام. شفت شي بنت عم تربد من هون؟ لا اخي ما شفت حدا. ليش، في شيء يعني ضيع لك شيء؟ ايه والله يا اخي، في بنت كنت عم بلحقها، تكون قرايبتي، شفتها شي؟ لا يا اخي ما شفتها، بس ممكن افهم شو بدك من البنت؟ شوفي ليش، شو صاير؟ لانه يا اخي هاي بنت حرامية، فاتت لعندي وسرقت وهربت. حرامية؟ شو سرقت من عندك يا شيخ؟ شو سرقت؟ والله يا اخي سرقت من عندي اكل. حسبي الله ونعم الوكيل، بس سرقت التلي؟